ونعوذ بك من شر ما استعاذك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفهني من بنفحة خير تغنيني بها من سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إنا فتحنا لك فتحا مبینا. اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ سب گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے پیارے وطن پاکستان اور فلسطین یا کشمیر یا اللہ سب کی یا اللہ حفاظت عطا فرما. یا اللہ ان کی مدد فرما. اے اللہ ہمارے فلسطین پر یا اللہ مدد فرما دے. اے اللہ مدد فرما دے. اے اللہ ہمارے پیارے وطن پاکستان اور مالدیپ کی یا اللہ ترقی نصیب فرما دے. اے اللہ جو مانگا جو نہیں مانگ سکی بن مانگے عطا فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول عطا فرما. اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات بها من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البريات ويا حل المشكلات. أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على خير خلقه